3 ملايين و500 هو le prix باش تعيش هاد l'expérience. نبداو بالحاجة الاولى، billet d'avion من Alger لمنيعه يسقام لك 1,5 مليون aller-retour. كي تلحق تماك راح تروح عند les maisons d'hôtes تاع Forem القوليه، هما عندهم transfert من l'aéroport les maisons d'hôtes هادوما ب50,000. من بعد عندك المباتة عندهم تقام 490,000 في الليله، عندك فيها القهوة تاع الصباح والعشاء، les plats traditionnels تاعهم بزاف بنان. باش تفيزيتي كلش لازم تريح minimum 3 nuitées تماك، تسمى تجيك 1,470,000. Les visites كامل يستقاموا لك 300,000 مع ال guide تاعهم. راح يكون فيهم visite تاع القصر وهي اعلى قمة في المنيعه، بلاصة ولا اروع فيها بزاف l'histoire. من تما تروح تشوف استعراض الفانتازيا في les dunes مع غروب الشمس. اللي ما يعرفش الفانتازيا لازم تروح وتشوف بعينك. غدوه من داك تروح لل parc تاع هاد l'association اللي فيه lac بزاف شباب، تقدر دير فيه pédalo ولا كاياك باطل. ومع الاخر يدوك ال grand lac تاع المنيعه، meilleure بلاصة عندي انا، دير فيها قعدة اتاي مع coucher de soleil، تستمتع ب paysage jamais لا راح تنساه في حياتك.